السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنهضروا فيه على Catalloot. اول حاجة غادي نديرو هي غادي نديرو ال login، غادي نتكونيكطاو في المنصة ديال ويكيميديا كومنز اللي فيها التصاور وفيها بزاف ديال الحوايج واحد اخرين. غندخلوا لهنايا، غادي نلقاو بانه كاين واحد المنيو الفوق، غادي نمشيو البيتا. ملي غادي ندخلوا لهذيك بيتا، غادي نمشيو نقلبوا على gadgets، لان هذا gadgets هو اللي فيه الوسيلة اللي كنقلبوا عليها اللي كاينه لتحت، سميتها Catalloot. هاد Catalloot كما كتدل سميتها كتعني انه نقدروا ناخذوا بزاف ديال التصنيفات ولا بزاف د الحوايج نديروهم في تصنيف واحد، يعني بزاف ديال الحوايج نديروهم في catégorie وحده، بلاصة ما غنمشيو لكل تصويره ونبقاو نديرو لها بوحده التصنيف ديالها وهو غيكون نفس التصنيف. الا عندنا هاد الوسيلة ديال Catalloot اللي حنا اختاريناها دابا، غادي نقدروا نديرو هادشي بسهوله. اذا كتمشيو ل bêta gadgets، من بعد كنعاود نرجعوا للتصاور اللي عندنا، غادي نلقاو اللائحة ديال التصاور اللي عندنا فيها واحد العدد ديال التصاور اللي ما كاينين دابا في حتى تصنيف، يعني ما كاينين في حتى catégorie. هانتوما كما كتشوفوا كاينين لتحت، ما عندهمش تصنيف، التصنيف راه هو empty empty empty. اذا شنو غادي نديرو؟ غنحلو Catalloot اللي عاد سجلناها دابا وغنختاروا العدد ديال التصاور اللي بغينا نديروهم في شي تصنيف. مثلا حنا دابا غنشوفوا التصاور ديال ورزازات، هاي abandoned قصبه في ورزازات، ايت بن حدو، القصبة ديال تارودانت، القصبة ديال القصر ديال ايت بن حدو، كاع التصاور اللي عندنا، بومال ندادس. غادي ناخذوا هاد التصاور هادو كاملين اللي بغينا. راه كيبان لكم الرقم ديالهم كيتزاد، كل مرة كتزيد شي وحده كتكتب. دابا راه خدينا 8، خدينا هاد 8 ديال التصاور. غادي نمشيو لورزازات province لانهم هما تابعين لورزازات، وغادي نمشيو في هاد Catalloot البوطونه اللي فيها move، يعني غادي نموفيوهم، غادي نحركوا هادوك التصاور، غيمشيو لهاد ال catégorie ديال ورزازات. اشنو كيوقع؟ اللي كيوقع دابا انه الصفحات مشاو. دابا غادي نتاكدوا، احنا درنا return، غادي تحدث هاد الصفحه. ملي غيولي التحديث ديال الصفحه، شنو غيولي؟ غيولي ال catégorie ديال الورزازات فيها 8 ديال التصاور. حنا غندخلوا لهاد 8 ديال التصاور، غنلقاو هما التصاور اللي اختارينا في Catalloot. يعني هاد Catalloot هذا مكننا باش ان كل تصويره تعطينا التصنيف اللي بغيناه، اللي هو Wiki Loves Monuments in ورزازات province. فهاد الشيء اللي كيدير هاد Catalloot.